السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة منصف تسمين والعجول والأغنام. نتمنى جميع المتتبعين يكونوا في صحة جيدة. كيف العادة الإخوان، نهار جديد، فيديو جديد. بغيت نهضر في واحد الموضوع الإخوان. بصراحة كنهضر فيه مع بزاف ديال الدراري في الواتساب، وكنلاحظ حتى في المواقع التواصل الاجتماعي الاخوان اللي هو الفيسبوك، تلقى بنادم بزاف كيهضر على هذا الموضوع، واللي هو اخوان لاحظت باللي هذا العام اكثرية ديال الناس بغاو يدخلوا لهذا ال domaine ديال النعجه بصفة عامة، بغاو يربيو النعجه الاخوان وخليوها تولد على حساب الولد يخليوه للعيد. اكثرية الناس بغاو يدخلوا لهذا ال domaine، واخا ما عنده حتى علاقة، عنده غير راس المال باغي يدخل، ما كيعرف لا الكسيبه ديال النعجه، ما كيعرف لا دواها لا حتى شي حاجة، وباغي يدخل. علاش؟ شنو اللي خلى السبب ديال هادشي يا اخوان؟ هو العيد كبير. دابا الاكثرية ديال الناس شافوا هاد العام الحولي تباع غالي بزاف، فقالوا راه الربح صافي كله ربح. شافوا الخروف هاد العام تباع 80 90 ما بين 70 وانت طالع، اش قالوا؟ قالوا صافي حسبوها، اشري 50 نعجة ولا 100 نعجة غتعطيني واحد 70,000 ريال في الواحد، ولا 50,000 ريال مخلطة ما بين ذكورة ونشاوي غتعطيني واحد 30 مليون ولا 20 مليون، صافي راه هذا هو الربح، حنا ما نخدمش العام كله. وهو راه مناسي بزاف ديال الحوايج الاخوان. شنو نقول لك، كيطلوش على الخبي كيديرها من الداخل. هو كيتصحابك دغيا وصلتي، دغيا دار العام، دغيا وجد داك الخروف، ودغيا غتربح هذوك الفلوس. لا خويا، راه عرفتي شنو كاين بزاف ديال العوامل اللي غتمر منهم. اول حاجة هو هاد الوقيته ديال الصيف، ياك؟ اول حاجة هو هاد الوقيته ديال الصيف خاصك ما توكل الغنم. كما كتشوف احنا دابا وقيته الشهر، دابا شهر 7 وغادي شهر 8، وباقي نسرحين الغنم الاخوان، والشمس حارة وهكاك مكرسين معاه. فانت اللي داخل ال domaine ما غاديش تقد عليه هادشي. ها باش نشرح لك، ما غاديش تقد باش تبقى سارح النعجه العام كله، حيت قاصح. ولا حنا كنعرفوا الماء، بغيتي دير الفصه ولا دير هادشي، الماء ما بقاش. ويروكها الاخوان، ما بقاش الماء كافي باش توجد الفصه مزيان وتوجد داكشي. المهم العامل الثاني ما كاينش، ولا هو الماء ولا قليل. بغيتي تشري العلف الاخوان، العلف ولا قاصح بزاف. شحال هاديك كنت نعلفو ال non-silage، كنا كنشريوها ب16 ريال، الباله ديال التبن كناخذوها ب10 دراهم حتى 300 ريال، النخاله كنتي كتاخذها ب80 درهم 70 درهم. فدابا كلشي تزاد الاخوان. دابا non-silage 30 ريال ديال الكيلو اخوان، هادشي تنقولك لا خديتي من السوق. الباله ديال التبن 40 درهم والفوق، ما بين 35 وتا طالع ديال الشهر 35 وتا طالع حتى 50 درهم. دابا ماشي fourrage. النخاله دايرة 100 درهم، 2100 2200 على حسب كل منطقة. راه بزاف الاخوان تبدل داكشي بزاف. اللي جيت تعلفها ما تعطيكش الرباح مزيان. وازيد على ذلك الادوية، الا ما كنتيش حرايفي مرضات لك نعجة طرات فيها شي مشكل ما تعرفش تداويها، هذا هو المشكل. و اش نقول لكم الاخوان، هاد الحرفة ديال النعجه صعيبة، صعيبة بزاف فوق القياس، وكتبغي واحد الصبر اللي يكون طويل. النعجه راه ما كترباش غير عام، تقدر تجيبها من مرقد اخر وتجيبها عندك وما تعطيكش هاد العام، تقدر ما تعمرش كاع النعجه، ما تعمرش تخرج لك خاطي العام كله. علاش؟ لان المرقد ما جاش معاه، المرقد ما يجيش معاه وصدق عام حتى العام الاخر تتولف المرقد وتصح عليه عاد تعمر وتعطيك. هذا كاين الناس ما عارفينش هاد القضية، هو كيتصحابها يجيب النعجه صافي تلقاها هي عمرت تولد لك صافي سالينا. اولا كاين اللي كيكون عنده مصح هذاك. البرغوث والبق وهداك الشيء، كيتزادوا الولاد، هذاك الشيء كيقتل الولاد. عاوتاني ما يعرفش المشكل، كاين اللي كيتصحابو بزاف الاخوان عندهم البرغوث وما عايقينش بيه وكيتصحابوه مرارة. الخروف كيكشكش من فمو، خروف صغير يلا زايد كيكشكش من فمو. وشنو السبب هذاك الكشكوش اللي كتخرج؟ وهو البرغوث تيدخل ليه في ودنيه الاخوان، هو ملي كيشوفوا كشكوشه في فمو تيقولوا مرارة، وكيداويو مرارة وكيكملوا الخرفان يموتوا. يعني كنعاود لكم قصة ديال واحد الصديق طاري لي هذا المشكل وما عاقش الاخر. فالتجربه الاخوان كتعلمك بزاف ديال الحوايج، وهذا اللي باغي دابا يدخل على هذا المشروع ديال النجا، فالمشروع ديال النجا حاليا صعيب. شحال كنا حنا تناخذوا النعجه شحال هادي؟ العام اللي فات، ماشي شحال، العام اللي فات 17000 ريال، 16، 15 حتى 20. نعجة مليحة 20، 22 تاخذ لك نعجة رواسيه مليحة. donc سردية 22 تاخذ لك سردية مليحة. دابا لا، دابا راه عرفتي شحال وصلت الاخوان النعجه رواسي حمرة الراس راه واصله 60 دابا، اما السردية راه واصله 80، 80 100. انا شفت نعجة اخوان في السوق حتى هما سردية، حتى هما جوج كورة وتكون معمر عليهم. المهم التعمار ما كاينش شي حاجة اللي صحيحه، المهم ولا كبار شي شوية، ماشي كبار بزاف، وانما يكون قد هذاك خريف. راه هو انا نوريه لكم، تباعات ما تباعتش، لقيتو عاطينو مليون ونص وشي 20، ما عرفتش مليون ونص و40 بحال هكا، 320 و 340 بحال هكا اللي كانوا عاطين. ولا هذا قد هادو جوج، قد هاد الخروف بحالهم تما صراد النفس هكا، هما ناقصين اللي مازال مهلي شي شوية، الاخرين ناقصين 320 340. فا اخوان باش النعجه تاخذها بهذاك الثمن راه بزاف الصراحة، والله حتى بزاف. شحال كنا كناخذو حنايا شحال هادي النعجه والده كتاخذ ب60، 70، 80 كاع maximum، le top ديال le top تاخذ النعجه. تنقول لك النعجه نيت. دابا ملي وليتي 320 340 كاين بقرة والده الاخوان، والله حتى كاين بقرة والده بالله تجيب بها نعجة. حشوم بزاف هادشي الغلا راه بزاف. عرفتش انا صراحة فين يوصل هادشي، انا حاليا ما عرفتش فين غادي يوصل هادشي. فعلى ود هادشي انا اش كنت تنقول لكم، فهاد ال domaine دابا حاليا ولا صعيب. اللي عنده شي نعجة قديمة راه غنى الله، راه مزيان بعدا، راه مستافد بزاف د الحوايج، لانه واحد رخيصة ومولفه المركز وبزاف ديال الحوايج. لاحظتو حنا الغرام من العام اللي فات دابا راه مع ولفه المركز راه تبدلت. العام اللي فات راه كانت تتعلف وكلشي وما كانتش مهلي بحال هاد الشهر، دابا حيت شدت المركز راه الغرام تهلات. وحنا المغاربة فينا الطبع اللي خايب، اللي هو كنشوفو شي واحد دار شي حرفه وتعطات كلشي كينوض يديرها. من الحومه ديالك وشوف، تيكون شي مول الحانوت بوحدو في الاول، تيكون بدا عنده الرواج هذا، كتلقاو ولا وحده بزاف ديال الحوانت. جات قهوة، دار شي واحد قهوة وشافوه مروجه، كيجيو بزاف القهاوي حداه، كيتساتو وحده كلهم كيديروا شي كيولي داكشي. حنا ماشي ضد رزاق الله، حنا عارفين ارزاق بيد الله. تيقول لك حوانت مصافه ورزاق مختلفة، متفق معاك. ولكن الاخوان علاش غندكدك؟ عطا الله الحرفي، عطا الله ما يدار. واش واحد عنده صنعه اخرى، عنده domaine اخر، غيخليه ويجي يتلاح لل domaine ويبدا يدكدك في كنت. علاش؟ بسبب هذوك دابا اللي عندهم راس المال، بسببهم الاخوان هما اللي خرجوا عليه هادشي. انا راه تندوي على الريوسه الكبار، خالي على موالين مشاريع راس المال الصغير، ندوي على الريوسه موالين الكبار. كيمشي يستوردوا الاغنام من برا والبقر من برا، كيدخلوا هنايا عاوتاني عاطيها البياع والشرايه، كيقول لي جمع لي كذا وكذا، بغيت انا 100 نعجة، بغيت 200 نعجة، بغيت 100 خروف، 200 خروف. تقول لي شحال الثمن؟ تقول لي غنجيب لك تقريبا كذا وكذا، كيقول لي جيبها لي. الاخر كيمشي ياخذها بالثمن وكيبيعها، كيقول الحريفي رانا بعت كذا وكذا بالثمن، ها السوق بدا كيطلع. هو يقدر يكون راه خداها رخيصة وغادي يطلعها بثمن خيالي يبيعها لي. انا افترض بحال خداها هو ب 1000 درهم، غيبيعها لي ب 2000 درهم النعجه. هو يمشي يشريها من عند شي فلاح ب 1000 درهم ويديها يبيع الاخر، حيت تفاهم مع الاخر يقول لي راه نجيب لك ب 2000 درهم النعجه، غيقول لي جيبها، حيت الاخر ما مسوقش عليه، راس المال موجود ما مسوقش، هو باغي يديرها، باغي يدخل لهاد ال domaine، ما عندوش غرض بصفة نهائية. فهادو هما اللي خرجوا على السوق وهما اللي احتكروا السوق الاخوان. وعاد زيد هذاك الدعم اللي كانت خرجت الدولة باش يستردوا الاغنام من برا، شنو استفدنا منه؟ عطيناهم الدعم ديال 500 درهم، والخروف ما تباعش في وقيته العيد الكبير. علاش ما يتباعش؟ خلينو حتى لدابا كيبيعوا فيه في الثمن دابا الاخوان، ثمن خيالي كيتباع دابا ياه الغنم ديال رومانيا في السوق. علاش ما يبيعوش في ديك الوقيته؟ بغيت نفهم انا علاش ما تباعش في العيد الكبير، خاصها تباع في عيد كبير والغنم ديال البلاد تبقى. هما داروا العكس، الغنم ديال البلاد تباعت، ما بقاش حوليه، ما بقى خروف، ما بقى والو، والغنم ديال رومانيا كلها بقات. اللي حنا ما عندناش جايبه الامراض بزاف. اول حاجة هو الامراض، ثاني حاجة هو المرقد ما عنده حتى علاقة ديالنا، ماشي نفس المرقد ديالنا. علاش نبقاو شادين حنايا؟ خرجوا منا عاوتاني سلالة، تولي سلالة عندنا مخربقه هنايا. بارك علينا هاد السلالات اللي عندنا، الله يجعل البركة. اسباب الحبوب تا ولا عندنا في الغنم، شنو السبب؟ هو كنا واحد العام جا المغرب كان زير وجاب الغنم من الجزائر وكان فيها الحبوب، وهي السبب باش ولات عندنا حبوب في المغرب. فهاد الشيء الاسباب، هاد الشيء ديال الاستيراد كيجيب امراض بزاف. ونتحدى اي واحد يقول لي لا، نتحدى اي واحد يقول لي لا راه ما كاينش هاد الشيء، لا هذا كيجيب امراض بزاف الاخوان. المهم الاخوان كنتمنى ما نكونش طولت عليكم هذا الفيديو، انا غير هضرت ما نكذبش عليك. هاد الحرفة اخوان بانت لي تحقرات شي شوية، ولا ما ولا كيبغي يدخل ليا ما ولا هادشي علاش هضرت عليه هادشي. الا كنت شي بصح انا ماشي ضد شي واحد يدخل ليها، بالعكس يدخل ليها، ولكن عطية اهمية، ماشي تدخل ليها وتجي تهملها عاوتاني ما تقدش عليها وتولي عاوتاني هذاك ما خدامش. انا غير هضرت وصافي الاخوان. نتمنى ما كنتش طولت عليكم، ونتلاقاو في فيديو جاي اخوان. الله يسخر الجميع.